لكي حديث برباد ورجع وكنا طريقة ميديات تقطع جرا أمة ما كم سيدا ولا يعني بربان ليجا نجيب بسيط وانت أمة ما هرتوان بيني جاهل فتات كان اللي وما وما سفري وما جد أمو كابو يجد أرتيني قررت كنون نورانجرات ما إني ما على يعني ويتي أن أمة ilmi qabanu jara wala kayto jindu batano nandinka malu jennan kana gadu magatani masbala kete busani bira darbuda male kiloti kazani addoti ken wali ndu batamu ko bocho anakana masbala bota kushasha taani bira kutu qabechu wonte do kushasha darbatamu kushasha ruwa mticha hasana janis masbala tikatam masbala ke sabu homechu namni kolo muzi ro kunjise do kushasha ta bira darbacha isinya hakki isi duga bitte kessa isinya tamu ko kessa nyate خلاف وان انتان غرايو رجين وان انتان اجايو ارجين مزبلا كيسه بوتا کو جگہ کیسه بوم نظر پورا ملے ان طریق تعالی طری رغا تعالی طری جدمون متا تانن جدارا تا بلو جننے ادوت کنو قبنو حاسا صفاين سي چما اخر الزمان هم يرون ايرتوني هم بر اخر الزمان تسقوني دجال تبايت يا رسول الله صلى الله عليه وسلم دجال تو ورسو وچا ورسو بدين سبكا ور قران رسو بكا ور حديث رسو بكا ور اسلام اوغا رسو بكا ور دين نبي محمد ترسو برباد كان بايتا دجال تو بايت سبكه سانكيت دين الاسلام الرد سبو ومن اظلم ممن افترى على الله كذبا رد الرد كيسانكيت رب رتسبو دين الاسلام رتسبو وقرآن افترائي رب الركاون إن بريت وانا رأيك قتمو قبودا زيرون أما يبرد أكو الزمان كن يرو فتناوي قبا يتشال فتناوي قبا والرسول رب الركاون والقرآن رسول بكاو وانا كنا باية يتشال كان رأيك قنة إسا دين قول إمني سكري دين قول إمني كيلو تكنور إمني نو قرآن فديسة قبنة أردهم رندوكم نتشال وقايتا زبنا ما زبنا namni lafar rattis media rattis wana dadda dagaru inni kam media rat utunam ni bakate mana tahu mana tirakaf kuno kara media tini tu mana tirakaf بطريق قنوات الفضائيه kara media ti mana titika kabechuro wanti namni dagaum barbane le giddi dan na dagay jede mana tinama do huwa hunda dagenya sirrimiti wanti dagaundi كناف يرو كناف بريتني القرآن فديسان وفيقني ديم سرس ربي كان صلى الله عليه وسلم وجير أول فني قتل الخراصون الذين هم في غمرة ساهون خراصون والرسول صبن لمن ما رتسته قرآن فديسان رتسته جرى كثير رأيقني وقاية زبنا آخر زبانا ما كان كيسا أما فكني رسول ربي صلى الله عليه وسلم حديثا قرآنس نوفدني حديثانس قرآن سانت بوينا قرآنس بيجا إفساني حديثس إفساني وانتم مولى تاجر وانتم مرأة أجر باين جرد رسول ربي تين فيرم أريمن جروجام جرد قرآن كجام جرد قرآن كفر يوفي كتشبر بارم جرد كرا يار جرات ميشيرتم جرد كنال لي دجال من الدجاجلة دجال من الدجاجلة والرباك إبات الولي مكو برباد دجال من الدجاجلة صبا دواني راتي ومتى صبا ورصبو دراني راك لكامن مسيلمة الكذاب دبر فتيرة غير مسيلمة الكذاب يتشون بوانا كنا تجرى كان اللي في الجنة قلبين كينيا كان طران يو قلبين كينيا طراته قرانا فريسة رقاون دندو أكا قلبين كينيا طران إيقتا إبادة كان جبي فتون بركما كن يتا نموان أجين فيد ربنا هاتائسو رب ختام كن يلي هتلتو نمركوت اللي ربها فيسو يسوي أبري ديم اللي رب دي فما عبدو فيه نمو رب سباتنو فكنو سجابة إذا قال ربنا أبتشيسو وردين الرسوبك أقوان لي أمام رب جراها قدو قرار رب جراها دفسو قرآن فديس ربنا هو بتشيسو أمتك اللي ربها فرتشيسو وان انتان وان همات وان الفات رب نراها جسكو جرينا كنيا قرآن فديس ربنا جسكو هذا وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم